هلو يا حلوين، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب كلكم تكونوا بالف خير. ام سوبر اكسايتد للفيديو ده يا جماعه، لان ده فيديو رجوع اخيرا بعد 5 شهور تقريبا ما بنعملش ستايلينج او بنجيب لبس من عند شي ان. اخيرا رجعنا لفيديوهات شي ان تاني. طبعا عدد القطع مش زي الاول، بقى اقل، بس اتس اوكي. المهم ان احنا بنعمل ستايلينج وبنجرب لبس جديد من عند شي ان. كلكم زي ما انتم عارفين ابلكيشن شي ان هو مليان كل حاجه، وسبيشال اللبس بقى جوه ابلكيشن شي ان بقى عامل زي المول كده، بقى جواه ستورز، يعني كل براند ليها زي ستور كده جوه ابلكيشن شي ان. انا حاولت في الطلبيه دي ان انا انقي من كل براند جوه شي ان حاجه عشان نقيم الحاجه دي او نقيم البراند دي. طبعا اكيد مش هيبقى قطعه هي التقييم، بس حبيت اجرب من كذا براند. في زي ما انتم عارفين في دايزي، احنا عملنا عنه فيديوهات كتير قوي، وفي زي نجمه اللي انا بجيب منه اللبس المودست او اللبس بتاع عبايات رمضان والحاجات دي كلها. في براندز كتير قوي جواه. فالنهارده انا مش عارفه احنا معانا كام قطعه، بس اعتقد ان هم اقل من 10 قطع جبتهم من على ابلكيشن شي ان. طبعا انا فتحت الصندوق وجربتهم عليا وقست عشان اديكم فاينل ريفيو. طبعا بنسبه كبيره الحاجه صدمتني بجد، يعني مش عايزه احرق لكم الفيديو، بس هما في كام حاجه كده عجبوني، بس في حاجات كنت حاطه عليها اكسبكتيشن عالي وصدمتني. فيلا خلونا نبتدي. عموما في كود خصم موجود على الشاشه يديكي خصم اضافي لو طلبتي اي اوردر من عند شي ان. لينكات كل القطع هتلاقوها في الديسكربشن بوكس، الصور بتاعت الحاجه هحطها لكم على الشاشه والكلام ده كله. ويلا خلينا نبتدي. هنبتدي من الاقل للاحلى للاخر، لان انا شايله لكم حاجه في الاخر قمر. فيلا لايك للفيديو عشان ام سوبر اكسايتد للفيديوهات دي، لان انا لسه في طلبيه اهي تحت للفيديو اللي جاي. ام سوبر اكسايتد ويلا بينا. اول حاجه بالجامب سوت دي من براند اسمها شي ان مود. تمام، اهو ده الكورد بتاعها. شي ان مود عندهم حاجات كتير حلوه، بس دي يمكن اكتر حاجه لفتت نظري. حسيت شكلها شيك وحسيت الماتيريال بتاعتها حلوه. بس خليني ارجع كده شويه. اوكي، هي الجامب سوت اكتر حاجه عجبتني فيها الحركه اللي هنا دي. هحط لكم الصوره على الويب سايت. حركه الجزء اللي نازل هنا بكسر دي حسيت ان يبقى شكلها حلو قوي. هي كات وبحزام، وقلت هجيب عليه، يعني هلبس عليها توب عادي من تحت، وهجيب عليها بليزر كده واحطه على كتفي، لان انا كنت حاسه ان خامتها تقيله تنفع شويه جو داخل على سنه شتاء يعني. بس لقيتها خفيفه جدا. انا مش عارفه انتوا ممكن تكونوا شايفين انها شفافه ولا لا، بس هي خفيفه قوي قوي. يعني توقعت الماتيريال بتاعتها هتكون اقيم من كده. اتس اوكي ات اول. هي شكلها حلو. طبعا انا ما كانش عندي توب نفس اللون، فلبست عليها زي توب اسود، وغيرت الحزام بتاعها. هي بتيجي بحزام كده اللون الكافيه ده، غيرت الحزام بتاعها ولبست حزام اسود، فبقى التوب والحزام والشوز اسود زي بعض عليها. بس عموما كنت هلبس عليه بليزر اما اطلع الشتوي ان شاء الله. بس القطعه اللي بعد كده بالنسبه لي هي 50-50. عارفين كده 50-50. ده عباره عن زي عبايه كارديجن، مش عارفه اسمه ايه، بس ده شكلها كده عامل زي سويت شيرت، وليها زي اطار ابيض كده من فوق، تمام، خط كده من هنا. وده شكلها، ومشيتها تناسب جدا الجو اللي احنا فيه دلوقتي، اللي هو ولا صيف ولا تقيله، عارفين كده. وليها كابشو كده شكله كويس، وهي طويله يعني عبايه حرفيا. ينفع تلبسيها از عبايه مقفوله، واحلى حاجه ان هي فيها فتحه كمان من قدام عشان تساعدك على الحركه، او تلبسيها از كارديجان طويل على شيرت وجينز. وهي عجبتني عليا كده اكتر، يعني لما قفلتها كانت اوكي، بس اما كانت مفتوحه كانت بالنسبه لي الطف واخف كده بكتير. يعني مش محسساني ان انا يعني فاهمين طويله قوي زياده عن اللزوم، لا، حاساها وهي مفتوحه الطف بكتير. انا عجبتني وهي مفتوحه ليه؟ لان لما جيت قفلتها، يا رب يكون الفيديو موضح لكم، حسيت شويه ان كأن في كشكشه في الحته اللي قدام كده، مش كلير، فاهمين؟ فانا بالنسبه لي هي مفتوحه بيرفكت، لكن وهي مقفوله مش عارفه، ميبي لو اتكاوت تبقى احلى، مش عارفه. الشوب اللي بعد كده اعتقد دايزي، يس دايزي، ومكتوب عليه هنا. اوكي، اكيد كلنا خلاص عارفين دايزي حاجاتهم لطيفه قوي، بس تريكي، يعني لو ما خدتيش بالك تروحي في حته تانية خالص. دايزي مقاساتهم البتت كده الصغننين، فدايما لو هتشتري مثلا انت مقاسك لارج هتاخدي اكس لارج، عارفين؟ انت مقاسك ميديوم هتاخدي لارج، انت مقاسك سمول هتاخدي ميديوم. دايما خدي اكبر، وممكن اكبر مقاسين كمان. المهم انا جبت البنطلون ده، شكله عجبني موت على الويب سايت. وانا جبت مقاس ايه يا دعاء؟ جبت اكس لارج، يعني انا جبت اكس لارج وجي مقاسي بالظبط، يعني فيش نفس يعني. لو تخنت شويه كمان مش هينفع. فيستحسن تجيبي 2 اكس لارج، مع ان انا عارفه ان دايزي مفهومش 2 اكس لارج. عجبني الاطار اللي فوق ده، بصوا
فانت لو لابسه توب من جوه والاطار ده ملفوف فوق البنطلون هيبقى شكله خطير. القطعه اللي بعد كده انا كنت فاكراها سات، وده غباء مني، انا المفروض اقرا الديسكربشن بس انا ما قريتش. انا شفت البنت لابساهم الاثنين كده على بعض فقلت خلاص هم اكيد الاثنين مع بعض، بس طبعا ما طلعوش الاثنين مع بعض، طلع بنطلون بس. فده كده شكل البنطلون. الصراحه عجبني البرنت بتاعته خطيره، هو استك كده من فوق وليه جيبين من الجنب ولونه كده اللي هو الابيض البارد، يعني داخل فيه الابيض البارد، فحاسه البرنت خطيره. لبستها على شيرت اسود كان شكله تحفه وعجبني جدا. في العادي انا ما بحبش النوع ده من البنطلونات، يعني في العادي ما بحبوش، بس طلع شكله حلو عليا. من ستور او براند اسمها شي ان بي اي اي، تمام؟ يا رب يكون باين لكم، بس صراحه عجبني مش هكذب، يعني بيتهيألي لو كانوا جم ست، يعني الشيرت والبنطلون اكيد دول كانوا هيبقوا المفضلين وكنت هبقى لازقه فيهم جدا. نيجي للسات اللي بعد كده. انا انسان بيحب الساتس يا جماعه، يعني انا بحب الاستسهال الصراحه، قليل قوي ما تلاقوني جاريه للشياكه. هيجي طقم شيك دلوقتي بس انا بحب الساتس. عجبتني السات الرمادي اللي هحط لكم صورتها على الصوره هحط لكم صورتها على الشاشه دلوقتي. لابساها البنوته كان شكلها كيوت قوي. هي عباره عن كارديجان وعليه بنطلون وعليه توب كده كات. انا جبتها اللي هو هلبس البنطلون والكارديجان بس، اكيد مش هلبس التوب، بس انا في الستايلنج حطيتها لكم كلها على بعضها. ده شكل البنطلون، الخامه بتاعته تجنن، تحفه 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 تحفه، مناسبه جدا للجو اللي احنا فيه ده. هي ولا خفيفه هوا ولا تقيله التقل اللي يخنقك، مناسبه جدا للجو ده، يعني دي هلبسها الايام دي. ماتيريال حلوه قوي، انا مش عارفه هتشوفوا ولا لا بس بصوا ماتيريال تجنن. انا شاكه انه دايزي، يس دايزي، اوكي دايزي الصراحه من البراندز الكواليتي بتاعتها حلوه. ممكن حاجه تقلش في المقاس بس ستيل الكواليتي حلوه. بيجي معاها التوب ده، هي ممكن تتلبس في البيت وتبقى كيوت جدا على فكره، تمام؟ توب كده ده اكيد في البيت. والكارديجان خطير يا جماعه عشان طويل، خطير خطير بجد. استنى عشان الهدوم بتقع. خطير يعني. بصوا الكم بتاعه حلو جدا، مقاسه جه مظبوط. بصوا القماشه بتاعته عامله ازاي، ومش لكرة على فكره، لا ده يعني حلو، ملمسه حلو. والكارديجان طويل ومغطي وشكله مودست وجميل. فالصراحه عجبني قوي، عجبني مليون، عجبني مليون بصراحه، وشكله عليا حلو جدا. الطقم ده انا حسيت ان انا خارجه من فيلم كلاسيكي، اسمعوا مني، انا حسيت ان انا خارجه من فيلم كلاسيكي. هو انا جمعته كده اما كنت بطلب الاوردر، هو عباره عن بنطلون وشيرت وشنطه. انا قلت لكم انا سايبه لكم الحاجه الحلوه للاخر. بصوا انا اغلب البنطلونات القماش اللي عندي ضيقت عليا عشان انا تخنت، عشان خلي الشوكولاته والاكل ينفعني بس. فقلت عايزه اجيب بنطلون سكيرت. انا ما بحبش السكيرتس قوي بس بحب البنطلونات اللي على شكل سكيرت. فجبت البنطلون ده، استنى اقول لكم البراند ايه لان الكواليتي تجنن. بس هو مش مكتوب اسم البراند، بس لو مكتوبه على الويب سايت هكتبها لكم على الشاشه. البنطلون 1,000,000/10. انا عايزه ارجع اوريكم ده شكله كده، اكيد مش باين طبعا عشان اسود. خطير. السوسته بتاعته من الجنب ومن ورا فيه سنه استك صغيره، نازل رجليه واسعه، بجد شكله يجنن وخطير، واحلى بنطلون اسود انا اشتريته في حياتي. انا كنت بقى عايزه اجيب بنطلون على شكل سكيرت، وانا معديه كده عجبتني بلوزه، حسيت ان هما كده راكبين على بعض بشكل خطير. بصوا البلاوز دي هي كروب كده، البنطلون هاي ويست، تمام؟ فالبلوزه جايه على قد البنطلون بالظبط، وهو بنطلون سكيرت فمش ضيق، فشكله انا طالعه من القرون الوسطى حقيقي بجد. ده شكله كده القميص، وكأن عليه توب، والقميص كده لونه ابيض وفيه الاسوره دي بتموتني، خطيره بحبها. اوكي فالطقم كله على بعضه زي ما انتم شايفين كده قدامكم على الشاشه، يهبل يهبل يجنن، خطير قمر. وده الطقم اللي طلعت بيه من الطلبيه دي الشيك يعني، هو الصراحه والستر وماضي. طيب وانا معديه كده، انا كنت بقالي فتره طويله عايزه اجيب شنطه حمراء او نبيتي، مش عارفه ليه، بس حاسه ان انا عايزه يبقى عندي شنطه حمراء وانا عندي محفظه حمراء، فحاسه ان انا عايزه الفايب دي، مش عارفه ليه بقيت حابه كده. دورت من فتره على شنطه حمراء كنت هشتريها، وانا بشتريها كانت سولد اوت، فجبت الشنطه دي. غمضوا عينيكم، غمضوا عينيكم النبي عشان هي حلوه قوي، شبه البركن بما اننا معناش فلوس نجيب بركن. بصوا خطيره يا جماعه وحياه ربنا، بصوا خطيره. لمعت ده
مرعبه بجد، خطيره. شنطه شكلها شيك وانيقه بشكل مش طبيعي. هي بصوا بتتفتح من هنا كده كده، ومن هنا فيها زي جيب كده، اوكي، ومن هنا بكبسونه كده. كبسوله ولا كبسونه؟ قولوا لي برضو لان انا ما اعرفش الحوار ده. والصراحه الشنطه خطيره. خلينا اشيل لكم الحاجه من جوه. بصوا يعني تشيل ايباد وتشيل موبايل ومحفظه ونضاره وشويه ميك اب صغيرين. وبس كده يا حلوين، ده الفيديو بتاع النهارده بتاع مشتريات شي ان. ام سوبر اكسايتد للفيديو اللي جاي لان انا طالبه حاجات احلى واحلى، وان شاء الله ان شاء الله يطلعوا كلهم حلوين. انا مش عارفه المره دي حسيت ان انا ما توفقتش في كام حاجه، بس اتس اوكي تتعوض المره الجايه. طبعا لينكات كل القطع بالاكواد بكل حاجه هتلاقوها موجوده تحت في الديسكربشن بوكس. واكيد ما تنسوش كود الخصم اللي هيديكوا خصم اضافي لو طلبتوا اي حاجه من على ابلكيشن شي ان. وبس كده حبايبي، اشوفكم الفيديو الجاي ان شاء الله. باي باي.